صباح الخير أيها الأصدقاء. درسنا اليوم رقمه 628 تتحدث عن تشكيل علاقة رياضية للخلية الجديدة. لنأخذ مثال. نحن لدينا الكمية والسعر، القيمة هي ضرب الكمية بالسعر، لكن عندما يستخدم المستخدم الخلية الجديدة ويكتب فيها 250 مباشرة العلاقة الرياضية تسجل في السطر الجديد. فإذا المستخدم عندما يسجل في السطر الثاني، السطر الأول مبرمج مباشرة عن طريق المستخدم، أما البرمجة تكون في السطر الثالث والسطر الرابع وهلم جرا. ما هي البرمجة الموجودة؟ طبعا البرمجة موجودة في تغيير الورقة. في هذه الورقة عند أي تغيير موجود في هذه الورقة نذهب ونتحسس عن طريق الإف ونقول لها هل الهدف أو الخلية المحددة تابعة للعمود سي؟ نلاحظ هذا هو العمود سي. إذا كان التنفيذ نعم فإذا نحجز متغير ونقول له اذهب وتابع العمود سي وتأكد كم عدد الخلايا المسجلة فيه. في هذه الحالة تأكد أنها خليتين أو ثلاثة. نلاحظ الآن العلاقة تقول اذهب إلى D2 وانسخ المحتويات D2 والصقها في آخر خلية. فإذا هنا الليست التي أخذت آخر رقم موجود في الخلية، أي أنه تم التغيير في السطر الثالث. هنا عندما يتم التغيير في السطر الثالث فإذا سوف يذهب هو ويحدد من العمود D3 السطر الثالث. هنا D تأخذ رقم 3 وتلصق العلاقة الرياضية والمستخدم يحصل مباشرة على الناتج. لنذهب إلى الملف التنفيذي ونلاحظ ما هي العلاقات الرياضية التي تعمل فيه. نحدد خطوة في خطوة. طبعا الملف التنفيذي موجود في الشيت، في أي تغيير موجود في الورقة الأولى، فإذا ليس موجود بالميديول، موجود في أي تغيير موجود في الورقة الأولى. نحن الآن سوف نحذف هذه العلاقات ونلاحظ أنه تحسس وجهز لنا العلاقة الرياضية. نلاحظ الآن تم حذف، هنا لا ينفذ شيء. فإذا التنفيذ يسجل من هنا. عندما يسجل رقم 8 نلاحظ العلاقة بدأت بالعمل وأخذت السطر 3 والآن سوف تنفذ عملية اللصق. نلاحظ مباشرة تم احتواء العلاقة هنا، تم هذه الخلية تحتوي على العلاقة. طبعا أي عملية تغيير تحدث تتحسس العلاقة. إذا وضعنا رقم 7 نلاحظ أيضا العلاقة تعمل وتأخذ نسخ من D2 وتلصقها في آخر مكان موجود فيه اللصق. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة ومفيدة لكم. أحببت في هذه الدروس مثل 3 أو 4 دروس سابقة أن نستعرض مع بعض ميزات الترجمة الموجودة في اليوتيوب التي أستفيد منها منذ فترة، وهي من إعدادات اليوتيوب نستطيع أن نرى الترجمة التي تم كتابتها من خلال النص في عدة لغات. هنا نستطيع أن نختار 18 لغة، وإذا أحبب المستخدم والمتابع أن يختار أكثر من 140 لغة يختارها من هنا، أيضا من ميزات موجودة في اليوتيوب. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة ومفيدة للجميع. بأمان الله.